ما حير العلماء في السيد حسن التهامي. بسم الله الرحمن الرحيم. إلى السادة الأفاضل من علماء الأمة ومرجعياتها، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أدام الله ظلكم ورفع الله قدركم. وبعد، فلا يخفى أن الأرض تعج بالجور والظلم، فما حدث ويحدث في غزة وفي السودان من قتل بعشرات الآلاف وقصف وتجويع، والحكم الجبري جاثم على الشعوب الإسلامية لا تستطيع معه حراكا. وأمام هذا كله فنخب الإسلاميين عاجزة عن إيجاد المخرج من هذه الفتنة المظلمة، ومختلفة فيما بينها. وإن من البيان النبوي المبين الواضح أن جعل للحق علامات واضحة وحرم مجاوزتها، فجعل بوابة المخرج من اليمن، وجعل راية اليماني الموعود أهدى الرايات، وحرم الالتواء عليه، وبين أن الملتوي عليه في النار. والدليل قال أبو جعفر عليه السلام: وليس في الرايات راية أهدى من راية اليماني، هي راية هدى، لأنه يدعو إلى صاحبكم، فإذا خرج اليماني حرم بيع السلاح على الناس وكل مسلم، وإذا خرج اليماني فانهض إليه، فإن رايته راية هدى، ولا يحل لمسلم أن يلتوي عليه، فمن فعل ذلك فهو من أهل النار، لأنه يدعو إلى الحق وإلى طريق مستقيم، كما في الغيبة للنعماني. وبين مواصفات اليماني الموعود: أولاً، اسمه يقال له حسن أو حسين. ثانياً، قريته يخرج من قرية في تهامة اليمن يقال لها كرعة. ثالثاً، دعوته يدعو إلى الإمام المهدي عليه السلام. رابعاً، يوالي الإمام علياً عليه السلام. خامساً، معاناته يتعرف سفياني الحجاز عليه في وقت مبكر فيقبض على أهله صغيرهم وكبيرهم. سادساً، هروبه يخرج المهدي على سنة موسى خائفا يترقب. سابعاً، معاناة أمه، فبحبس أهل الإمام جميعاً ومن ضمنهم أمه تكون أمه في معنى السبية، وقد ورد أن القائم ابن سبية. ثامناً، معاناة القائم في أبيه، فالقائم موتور بأبيه، ومن مظاهر ذلك موت أبيه متأثرا بتداعيات حادثة القبض على آل محمد صغيرهم وكبيرهم. تاسعاً، من مواصفات الإمام تجليات الحفظ الإلهي له من موت المحقق. عاشراً، ظهور اليماني بحراكه وحركته وخطبه ونشاطه بعد موت ملك يقال له عبد الله. 11، من مواصفات اليماني الموعود معاداة طائفة من الزيدية له، وتغييبهم له عن الشهود والوجود بالسجن، نظير ما وقع لسيدنا يوسف عليه السلام. 12، أن امتداد مدة سجنه وغيبته تكون 6 سنوات. 13، كل هذا الظلم الصارخ يدوي صدى تداعياته نداء سماويا: ألا إن الحق في آل محمد، فيشرب الناس حبه وذكره، ولا يكون لهم ذكر غيره. 14، نزول أصحابه وأنصاره إلى صعدة للبحث عنه، لكنهم لا يرجعون بشيء.
وتبيان هذه المواصفات من تجليات قوله تعالى: يريد الله ليبين لكم ولإيضاح المحجة ولئلا يكون للناس على الله حجة. هذا وقد ذاع صيت حركة أنصار الإمام المهدي عليه السلام في اليمن، وانطبقت في قائدها مواصفات. أولاً، يقال له حسن، فهو السيد الشريف حسن التهامي عليه السلام، وجاء في كتاب كفاية الأثر: ثم يخرج ملك من صنعاء اسمه حسن أو حسين، فيذهب بخروجه غمر الفتن، يظهر مباركا زاكيا، فيكشف بنوره الظلماء ويعيد به الحق بعد الخفاء، كما في بشارة الإسلام. ثانيا، ترجع أصول السيد الشريف حسن التهامي إلى قرية في تهامة اليمن يقال لها كرعة. قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: يخرج المهدي من قرية يقال لها كرعة، كما في بحار الأنوار، وهو أيضا في دواوين السنة في كتاب معجم ابن المقرئ. اليماني الموعود من كرعة. اليماني الموعود من كرعة. مجموعة كبيرة من الروايات تقول أن الإمام المهدي صلوات الله وسلامه عليه يظهر من اليمن، من قرية اسمها القرعة من نار. وقد كان هذا السؤال مطروحا من قبل محقق النظام السعودي حال قبضهم على أسرة السيد حسن التهامي. وإيش القرية اللي فيها؟ فقلت لما هو أصلا يرجع من عزلة الحوادل في اليمن، وفي قرية عندهم في نفس بلادهم اليوم يعيشوا فيها اسمها قرعة. قال لي: وليش إلا سكن هو هناك؟ قلت له: ما سكن، أجداده ساكنين كانوا هناك، أما هو حياته كله في مكة. ثالثا، السيد الشريف حسن التهامي من أكثر الناس دعوة إلى الإمام المهدي عليه السلام. قال أبو جعفر الباقر عليه السلام: هي راية هدى لأنه يدعو إلى صاحبكم، كما في الغيبة للنعماني. رابعا، السيد الشريف حسن التهامي يوالي الإمام علي عليه السلام، وله كتاب في ذلك بعنوان المهدي من عترتي. قال هشام بن الحكم: لما خرج طالب الحق قيل لأبي عبد الله عليه السلام: نرجو أن يكون هذا اليماني، فقال: لا، اليماني يوالي عليا عليه السلام، وهذا يبرأ كما في الأمالي. خامسا، ولد السيد حسن التهامي في مكة عام 72 و900 وألف للميلاد، وفي عام 2009 ميلادية شعر النظام السعودي بأن زوال ملكهم على يدي هذا الرجل، فطاردوه وقبضوا على أهله صغيرهم وكبيرهم، رجالهم ونسائهم. قال الباقر عليه السلام: يهرب المهدي والمنصور منها، ويؤخذ آل محمد صغيرهم وكبيرهم، لا يترك منهم أحد إلا حبس، ويخرج الجيش في طلب الرجلين، كما في تفسير العياشي وبحار الأنوار، وهو في الفتن لنعيم بن حماد بلفظ: فيأخذون من قدروا عليه من آل محمد، فعند ذلك يهرب المهدي والمبيض. وما حصل له هو امتداد لبلاء آل البيت القديم. قال رسول الله صلى الله عليه وآله: إنا أهل بيت اختار الله لنا الآخرة على الدنيا، وإن أهل بيتي هؤلاء سيقتلون وسيلقون بعدي بلاء وتطريدا وتشريدا، كما في معجم أحاديث الإمام المهدي، وأخرجه ابن ماجه. سادسا، خرج السيد حسن التهامي من أرض الحرمين إلى اليمن خائفا يترقب من النظام السعودي الفرعوني. قال أبو جعفر عليه السلام في المهدي: وسنته من موسى خائف يترقب، كما في غيبة النعماني. سابعا،
مما تحقق من المواصفات أيضا أن والدة السيد حسن التهامي سجنت ضمن حملة آل سعود الظالمة على آل محمد، فقد كانت سبية بهذا المعنى، كما ورد في سياق رد الإمام أبي عبد الله عليه السلام على من زعم أن محمد بن عبد الله النفس الزكية هو القائم، فقال: أولم تعلموا أن القائم ابن سبية، كما في كتاب الغيبة للنعماني وبحار الأنوار للمجلسي. مطلوب مطارد ما أدري إيش. وبعدين هجموا علينا آخر يوم من ساعتها يوم عرفة، دخلوا علينا البيت، إحنا ما ندري أي سبب ولا أي مشكلة، على طول صياح في البيت، دخلوا علينا بسلاح ودخلوا علينا يعني رجال هاجمين علينا وتفتيش والملابس، ويفتشوا احنا النساء والأطفال وأهم شيء أميرة وأم محمد، أميرة وأم محمد، أميرة وأم محمد مركزين علينا. ثامنا، مات والد السيد حسن التهامي بعد خروجه من السجن متأثرا بسجن أسرته الكريمة صغيرهم وكبيرهم، فتحققت بذلك صفة أن صاحب هذا الأمر موتور بأبيه. قال الإمام الباقر عليه السلام: إن الشريد الطريد الفريد الوحيد المفرد من أهله الموتور بوالده، كما في مسند الإمام الباقر عليه السلام. تاسعا، في اليمن قبض نظام علي صالح على السيد الشريف حسن التهامي وسجنه، ثم في السجن سمموه، ولما تأكدوا أن الرجل سيموت من السم لا محالة أخرجوه ليخلوا أنفسهم من المسؤولية، ولكن الله كتب للسيد حسن التهامي الحياة وشفاه الله من آثار السم. قال الإمام الصادق عليه السلام: إن صاحب هذا الأمر محفوظة له أصحابه، لو ذهب الناس جميعا أتى الله له بأصحابه. عاشرا، في 2015 ميلادية ظهرت حركة السيد الشريف حسن التهامي في اليمن وانتشرت خطبه، وذلك بعد هلاك الملك عبد الله بن عبد العزيز. قال الإمام جعفر الصادق عليه السلام: من يضمن لي موت عبد الله أضمن له القائم، كما في بحار الأنوار والغيبة للطوسي. 11، ظل السيد حسن التهامي مطاردا في اليمن في عهد عبد ربه منصور، حتى جاءت دولة الحوثيين الذين شعروا أن الرجل يشكل خطورة على ملكهم فسجنوه وغيبوه. وبمعاداة الحوثيين للسيد حسن التهامي تحققت فيه رواية الإمام موسى الكاظم عليه السلام، حيث قال: إن الزيدية يعادون ولي الله المهدي، فهم ليسوا منا ولا نحن منهم. أخرجه الكليني في الكافي. 12، امتد سجن السيد الشريف حسن التهامي في سجون الحوثيين 6 سنوات، وهي نفس مدة غياب الإمام المهدي عليه السلام عن أصحابه التي تذكرها الروايات. فقد سأل الأصبغ بن نباتة الإمام عليا: يا أمير المؤمنين، وكم تكون الغيبة والحيرة للإمام المهدي؟ قال: 6 أيام أو 6 أشهر أو 6 سنين. انظر الكافي للكليني. وقال الإمام زين العابدين عليه السلام: إن للقائم منا غيبتين إحداهما أطول من الأخرى، أما الأولى ف6 أيام أو 6 أشهر أو 6 سنين، كما في معجم أحاديث الإمام المهدي. 13، مظلمة آل السيد حسن التهامي وأسرته، ثم مظلمة السيد حسن التهامي نفسه بالسجن تسببت في حملات إعلامية لنصرة السيد حسن التهامي على آل سعود وآل الحوثي، فكانت الحملات الإعلامية مظهرا للنداء السماوي الذي أشار إليه الإمام علي عليه السلام: إذا نادى مناد من السماء إن الحق في آل محمد، فعند ذلك يظهر المهدي على أفواه الناس
ويشربون حبه ولا يكون لهم ذكر غيره. رواه نعيم بن حماد في الفتن. 14. نزل أصحاب الإمام حسن التهامي عليه السلام وأنصاره إلى صعدة للمطالبة بالإفراج عنه، ولكنهم حبسوا جميعا ولم يرجعوا بإمامهم. قال الإمام جعفر الصادق عليه السلام: كيف بكم إذا صعدتم فلم تجدوا أحدا ورجعتم فلم تجدوا أحدا؟ أخرجه النعماني في الغيبة. فقوله صعدتم بتشديد العين أي ذهبتم صعدا، مثل قوله عرفتم أي وقفتم في عرفة. لا يستطيع أي باحث في الشأن المهدوي أن يفسر هذه الرواية بغير الحدث الذي عرضته عليكم. يجيبوا لي تفسير. إذا عندكم تفسير يا علماء الأمة، يا أيها المتخصصون في الشأن المهدوي، إذا عندكم أي تفسير يختلف عن موضوع صعدة الذي عرضته عليكم هاتون به. فهذه 14 خصلة توافق الواقع مع الروايات والآثار. فإلى علماء الأمة ومرجعياتها الدينية، فسواء صحت أسانيد هذه الروايات عندكم أم لم تصح، أو كانت في دواوين مذاهبكم أو كانت في كتب غيركم، فإن تطابقها مع الواقع يجعلها حجة بالغة. فإن الله جل ذكره احتج على اليهود بما في كتبهم المحرفة لما وافقت الواقع، فقال تعالى: ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. فلما وافق الواقع ما في كتبهم المحرفة ألزمهم بها ولعنهم على كفرهم وجحودهم بالواقع الموافق لما في كتبهم المحرفة. بل إن سؤال أهل الكتاب هل وافق الواقع كتبهم المحرفة جعله الله طريقا لنفي الشك، فقال في محكم التنزيل لرسوله الكريم ولكل من يصلح له الخطاب: فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك. وقال الله سبحانه محتجا على كفار قريش: أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل؟ وعليه فلو كانت الروايات التي توافقت واقعا مع حال السيد حسن التهامي، لو كانت هذه الروايات في كتب اليهود لكانت حجة بموافقتها الواقع، فكيف وهي في كتب المسلمين سنة وشيعة؟ هذا وقد أسس السيد حسن التهامي حركة أنصار الإمام المهدي عليه السلام، وجعل لها تنظيما هرميا وترتيبا وظيفيا، ولا زالت الحركة وفية بعهدها مع قائدها في عملها الميداني وانتشارها الفكري وحراكها الدعوي. وقد جاءت إليها البيعات تسعى من أكثر من 70 دولة، من أناس ذوي ثقافة شيعية ومن أناس ذوي ثقافة سنية ومن حركات إسلامية متعددة. وهذه الرسالة بيان لحال السيد حسن التهامي وسيرته وحركته. فإن كانت هذه الحركة هي المخرج للأمة مما هي فيه، فيلزم اتخاذ موقف لنصرتها وتأييدها، فصاحب الأمر يؤيده الله بنصره ويؤيده بالمؤمنين من عباده. قال تعالى: هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين. وإن لم تكن هذه الحركة هي المخرج للأمة، فما هي الإجابة عما مضى من أدلة؟ وهل تصادفت آثار وروايات مهما بلغ انقطاع أسانيدها وضعف رواياتها
هل تصادفت في شخص في العالم كما التقت هذه الخصال في الإمام حسن التهامي عليه السلام؟ بل وأكثر من ذلك، ويمكنكم مراجعة إصدار بعنوان أكثر من 80 صفة من صفات المهدي انطبقت في السيد التهامي. ونحن ننتظر ردكم مع فائق التقدير والاحترام، والله ولي التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. راية هدى ضمت جميع الطوائف وهدمت نهج الضلال المزيف، مع ابن بنت المصطفى سيل جرف نحو الخلاف النزحف اليوم نزحف. ما مننا من ينكسر أو يخالف، وليس منا من رجع أو تخلف، وكل واحد داخله نسر خاطف جاهز لتحطيم